عايزة أوريكم في الفيديو ده حاجة جربتها ولقيتها ناجحة جدًا، رغم إني ما كنتش متخيلة إن هي ممكن تكون عملية كده. دي إزازة بلاستيك، والبلاستيك بتاعها رقمه 5. كده مش هنحط فيها مَيّة مغلية، بس يعني هي ممكن تحطوا فيها عادي. طيب إيه بقى قصتها؟ قصتها في الاستخدام بتاعها، إن هي بتشتغل بطريقة الضغط أو بطريقة ضغط الهوا. أنا الحقيقة مش عارفة، ولكن طول ما الغطا بتاعها مفتوح ومقلوبة بدون ضغط ما بتنزّلش أي حاجة خالص، سواء مَيّة، سواء عسل، سواء صوص. أنا بالنسبة لي مثالية في العسل، خطيرة. بُصّوا بقى، الإزازة أهي مش ضاغطة عليها خالص، ما بتنزّلش حاجة، مجرد ضغطة بسيطة بتنزّل على طول. مجرد إن أنا خلاص مش ضاغطة عليها، ما فيش أي حاجة بتنزل. فالحقيقة إن أنا لقيتها مثالية في العسل. أنا باستخدم العسل بشكل كبير، وبناتي كمان بيستخدموه كتير، فاستخدمت حاجات كتير وdispensers كتير للعسل. أنا لقيت دي ألطف حاجة. أولًا بتحافظ على نضافة الإزازة، ما فيش تلزيق، سهلة جدًا في الاستخدام، فخطيرة. الاستخدام التاني بقى اللي أنا اكتشفته كمان الpancake. بتسهّل جدًا إن إحنا نعمل الpancake يكون متساوي، وفي نفس الوقت ما بيبهدلش الطاسة زي ما أنتم شايفين. وعلى فكرة الpancake ده كمان بالدقيق الأسمر، يعني فيه حبيبات، وبرضه نزّل زي ما أنتم شايفين. منتهى النضافة، حلو جدًا. بُصّوا، ما بهدلتش الدنيا خالص. فبجد الإزازة دي اختراع. لو بتعملوا بقى صوصات وعايزين تحطوه في الإزازة دي، سهلة جدًا. يعني ليها استخدامات كتيرة أوي، وبجد عملية وسعرها خطير. فأنا حبيت أوريكم الفيديو ده وتشوفوا عملي، علشان الإزازة دي بجد لو شفتوها ما تستهيفوهاش، وما تقولوش لأ دي أي كلام أو دي حاجة بسيطة. جايباها منين؟ جايباها من بيت الفريدة. كنت قُلت عنه قبل كده، وهاكتب لكم اللينك بتاعه في أول comment. بجد يعني ما تستخسروش إن أنتم تجيبوها، وما تقولوش إن هي ما لهاش لازمة، لأ هي ليها لازمة وخطيرة.